السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير ومرحبا بكم في قناة طبخ سهل وصحي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقدم لكم سلطة اقتصادية صحية ولذيذه مناسبة لفصل الصيف، مكونات اللي بسيطة وطريقه سهلة غادي نحضروها. كنحتاجوا ليها دنجال، قرعه خضراء، الفلفله، كنقطعوهم على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا معايا، ما يكونوش غلاض وما يكونوش رقاق بزاف باش ما يتحرقوش في الفران. كندهنوهم بزيت الزيتون ونرشوهم بشوية ديال الملح وشوية ديال الابزار، وكندهنوهم بالزيت من جهة بجوج، وكنشعلوا عليهم الفران على نار اللي متوسطه حتى يتحمروا. من بعد كنحتاجوا الشرائح ديال صدر الدجاج اولا الديك الرومي، كنزيدوا ليهم التوابل ديال الشاورما اولا ديال الدجاج، بودره الثوم، سكنجبير، البزار، الملح، وعصره ديال الحامض. كنسموهم بالاعشاب منسمه اولا بالقزبر ومعدنوس على حسب اللي متوفر عندكم. كنخلطوهم مزيان ونخليوهم في الثلاجة حتى كنبغيو نطيبوهم. من بعد كنشحروهم في شوية ديال زيت الزيتون حتى كيتحمروا لينا مزيان ونطفيو عليهم. هنا الخضرة ديالنا من بعد ما تحمرات من جهة بجوج كنحيدوا للدنجال هذوك الجناب وكنقطعوه على شكل طولي الخضرة كاملة ديالنا. هاد الخضرة كتجي لذيذة بزاف في الفران، كيجي فيها هذاك المذاق ديال الشوا. الفلفله حتى هي كنقشروها ونقطعوها على شكل طولي. بالنسبة للكميه فعلى حساب الافراد ديال الاسرة ديالكم، تقدروا تستعملوا حبه حبه من الحاجة اولا اكثر على حساب شنو بغيتو. صافي كنستمر بهذه الطريقة، نقشروا الفلفله ونقطعوها حتى كنكملوا الكمية اللي عندنا كاملة. بالنسبة للصلصه فانا غادي ندير غير شوية ديال الملح، شوية ديال الابزار، زيت الزيتون، وشوية ديال عصير الحامض. خلطها مزيان. وغادي نحتاجو les pâtes اي نوع متوفر عندكم، كنسلقوه مع شوية ديال الملح. تقريبا هنا استعملت 300 غرام. كنزيدو عليهم الخضرة وشوية ديال القزبر ومعدنوس وصدر ديال الديك الرومي اللي شحرناه. وهذه هي الوصفة ديالنا، كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، وما تنساوش تخليو ليا like وتبارطاجيو الفيديو وتشاركوا في القناة اللي كنتو اول مرة كتكتشفوها.